السلام عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. هانتوما البنات غادي نكملوا الجزء الثاني ديال رنده الشميشه في نص طوق. غادي نزيد الزيادة ديالي على هذا الشكل. غادي نخدم الغريزة الثانية. غادي نرجع في هاد جوج غريزات هادو. نضرب طريبه في الثوب، نعاود نزيد زيادة. نخدم الغريزة الثالثة. غادي نجي لهنا البنات الغريزة الثالثة اللي انا عمرت. على هذا الشكل كنخليو مسافة صغيرة على حسب جوج غريزات. دابا غادي ندير عقيقة. على هذا الشكل هذا البنات كنجر العقيق المهرس من وسط السبيب، ونعاود نرجع البرة ديالي ندخل فيها الخيط بحال هكا. يبغى الطريقة راه كاينه البنات في القناة. على هذا الشكل نعاود نهز تاني فوق العقيقة اللي قبل، نخدم جوج غريزات. بحال هكا. غادي نجهز تاني غريزة الثالثة. ونجمع الخويط اللي غندير فيه جوج غريزات. غادي ندير عقيقة واحدة اخرى. وندير الخيط في البرة. بحال هكا. نعاود ندير نفس الطريقة اللي درت من هنا. نوقف هاد العمود بجوج غريزات. نعاود نهز الغريزة الثالثة. ندير عقيقة واحدة أخرى. ندير نفس الطريقة اللي درت قبل. غادي نجي هنا البنات وغنخلي هاد الخويط على هاد الشكل. ماشي في هاد البلاصة البنات. حتى من هاد الجهة خصني نهز غير جوج غريزات. بحال هكا، ونهز اخر غريزة عندي هنايا. غنضرب عاود في الثوب ونزيد زيادة، نخدم الغريزة الثانية. هاد الخويط هذا غنجرو الفوق وغادي نعاود نرجع فيهم على هاد الشكل. غادي نضرب دابا عاود في الثوب وغادي نرجع الغريزات ديالي على هاد الشكل. هاد الخويطات البنات غادي نعمر فيهم جوج غريزات جوج غريزات. هانتوما البنات من بعد ما عمرت هاد الخويطات جوج غريزات رجعت ضربت دقه في الثوب ونعاود نزيد زيادة عاود ونخدم الغريزة الثانية وغنفوت هادي ونهز هادي، نعاود نوقف هاد الخويط هذا جوج غريزات، نعاود نضرب ضريبة جنب العقيقة، نهز الغريزة اللي فوق العقيقة واللي الثاني بجنبها، نهز فوق هاد العمود وندير عمود اخر على هاد الشكل ونعمرو بجوج غريزات، نهز ثاني هاد الخويط هذا فوق العقيقة والغريزة الثالثة اللي في جنبها، نعاود نهز فوق العمود نعمر جوج غريزات وندير نفس الطريقة اللي انا درت من قبل. جوج غريزات ونخدم ثلاثة ديال الغرزات اللي حدا العقيقة، وحدة في جنبها وحدة فوقها والاخرى في جنبها تاني. غنجي عاوتاني البنات لهنا كيف ما درت هادي غنفوت هاد جوج غريزات وغادي نهز هادي، غادي ندير العمود غنعمرو بجوج غريزات على هاد الشكل ونفوت هادي ونخدم جوج غريزات وحدين اخرين بحال هكا. غادي نعاود نبدل الحرير تقاضى. غادي نهز فتله اخرى. نعاود ندير دقه في الثوب. وغادي نزير الغرزه ديالي ونهز هذاك الخويط اللي انا دخلت، نحاول نجرو باش ما يتحلش. صافي غادي نعاود نرجع. وغادي نعمرها في هاد الخويطات البنات هادو، غنعمر فيهم ثلاثة ثلاثة. نرجع لهنا ونرجع معكم. هانتوما البنات من بعد ما عمرت ثاني 3 ديال غريزات في كل خويط، غادي نعاود نرجع ثاني ندير نفس العملية اللي كندير في كل بديه ديال الشميشه. غادي نرجع في هاد الغريزات هادو. على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نضرب ضريبة ثاني في الثوب. غنزيد زيادة. على هذا الشكل ونرجع. هاد الغريزات هادو. غادي نفوت ثاني هاد جوج غريزات وغنهز الثالثة. دائما هاد الخويطات البنات اللي كنعمرو هنا كنعمروهم باش كنهزو الثالثة هي اللي كنخدمو، وكنخليو جوجات في داك العمود بحال هكا. نخليو بلاصة جوج غريزات. دابا غادي ندير العقيقة ديالي عاود. ملي كنوصلوا للمنتصف ديال الشميشه كنديروا فيها عقيقة. اللي ما كيديرش العقيقة كيخدم هذوك الغريزات simple، كيخدم 3 ديال الغريزات simple. غنعاود نهز ثاني الغريزة الثالثة من هاد الجهة هادي. نعاود نخدم ثاني نفس الطريقة اللي كندير، كنبقى نعاودها البنات غير شوية ديال التركيز، وان شاء الله غيكون كلشي غيخدم الشميشه. بحال هكا. نعاود ندير ثاني عقيقة واحدة أخرى. نعاود ندير عقيقة. على هذا الشكل هذا. نخدم تاني هاد الشميشه هادي نسدها. ملي كنخدمو دابا البنات هادي كنديرو باش غادي نسدو الشميشه ديالنا. على هاد الشكل. غادي نعاود ندير عقيقة واحدة اخرى تاني. دابا ولاو عندي هنا البنات 5 ديال الشميشات. كل مرة كتزاد لينا شميشه. هانتوما مرة كانوا عندي 2، ولاو عندي 3، ولاو 4، ودابا ولاو 5. المرة الاخرى ان شاء الله غادي يكونوا عندي 6 ديال الشميشات. نفس العملية كتكرر. صافي غنعاود ندير عقيقة واحدة اخرى. صافي غادي نعاود ننتقل لهاد 2 غريزات. ضرب تاني في الثوب ونزيد زيادة، نرجع في الغريزة الثانية، نضرب ضريبة في هاد الخويط، نوقفو على هاد الشكل ونرجع تاني في هاد 2 غريزات. نقطع هاد الخويطه البنات ونرجع معكم. صافي نعاود غنضرب ضريبة تاني في الثوب على هاد الشكل هذا، ونرجع تاني عندي في هاد الغريزات كاملين، وهادو غنعمر فيهم تاني 2، نعاود نرجع معكم. هانتوما البنات من بعد ما عمرت تاني 2 دقات في كل خويط، ضربت ضربه في الثوب، زدت زيادة، خدمت الغريزة الاولى والثانية. دابا غادي نفوت عاوتاني هادي وغادي نهز هادي. غادي نوقف هاد العمود عاوتاني، نجيو لهاد الغريزة هادي ونخدمو نفس الطريقة اللي خدمنا في كل مرة. كنبغيو نزيدو وحده، هنا كانوا عندنا 2، هنا ولاو 3، وهنا 4، وهنا 5. دابا هادي غادي نوليو عندنا 6 ديال الشميشات. غادي نمشي البنات نفس الطريقة اللي انا خدمت بها من قبل، غنمشي بها حتى لهنا ونعاود نعمر ثاني 3 كل لعيبة بحال هذه غنعمر فيها 3 3 ونعاود نرجع معكم. باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. ها نتوما البنات، من بعد ما خدمت تاني هاد السطر وعمرت تاني بثلاثة ديال الغريزات، دابا غادي نعاود نرجع ندير نفس العملية اللي كندير. غنرجع في هاد جوج غريزات هادو، بحال هكا. نعاود نزيد زيادة، نضرب بعدا ضربه في الثوب البنات، ونزيد زيادة على هذا الشكل. نخدم الغريزة الثانية والغريزة الثالثة. غادي نعاود نخدم تاني نفس الطريقة اللي انا درت معكم من قبل. غنبقى نهز هاد الثالثة هادي وندير عقيقة هنا، نخدم تاني هاد الغريزة ونهز تاني هنا ونوقف ونمشي ونعاود نرجع نعمر تاني جوج غريزات ونرجع معكم. هانتوما البنات، من بعد ما مشيت عاوتاني عمرت تاني جوج غريزات، دابا ولاو عندي 6 ديال الشميشات. هانتوما عندي هنا جوج وهنا 4 وهنا 6. دابا غادي نفوت عاوتاني هادي وغادي نهز هادي. دابا هذا اخر سطر البنات، غادي نحصل على 7 ديال الشميشات. غادي نعمر جوج غريزات في هاد العمود، ونخدم عاوتاني الغريزات بالثلاثة. نخدم فوق هاد العمود، نوقف العمود ديالي، على هذا الشكل، ونخدم عاوتاني ثلاثة ديال الغريزات. تنديروا نفس الطريقة البنات ملي كنبداو من هنا وحنا كنديروا نفس الطريقة اللي عندنا. خطره كيكون عندنا هذا العمود هذا، خطره كندخلوا وكنخلقوا عمود اخر. نتمنى يكون الشرح واضح بالنسبة للبنات اللي يلاه غادي يخدموا الشميشه. صافي بحال هكا. دائما البنات نبقى نزير يدي في الخدمة. الشميشه ما كتبغيش تكون يدك مرخيه، تبغي تكون مزيره باش تجيك الخدمة واقفة وتجيك الشميشه مزيانه. بحال هكا على هذا الشكل هذا. باش كنقدروا نغلبوا على الشميشه ديالنا تكون مزيره. هاد الخويطات هادو البنات ما كنرخيوهمش بزاف، كنديروا القياس اللي غادي نخدموا فيه الغريزات ديالنا. الا كانوا 3 كنديروا القياس ديالو، الا كانوا 2 كنديروا القياس ديال 2 غريزات. غادي نهز هادي نوقف العمود ديالي على هذا الشكل هذا، وغنفوت هادي تاني ونهز 2 غريزات ديالي. نهز زيادة نضرب ضريبة تاني في الثوب ونزيد الزيادة ديالي، ونخدم هاد الغريزة ونعمر 3 ديال الغريزات في كل خيط بحال هكا. صافي غادي نعمرهم البنات حتى نوصل هنا ونعاود نرجع معكم. هانتوما البنات من بعد ما عمرت عاوتاني 3 ديال الغريزات، جيت درت دقه.